ماتش واعر بزاف مدينة فاس، la mise à jour ديال البطوله. اولا كنظن انه تمارك احسن هدف هذا العام بلا ما ننتظروا المباريات المقبله. le coup de foulard ديال جبالي. ما يمكنش باش خدا ذاك القرار. ما عرفتش كي دار خدا ذاك القرار اصلا، كيفاش فكر فيها، كيفاش قال لاعبين 0-0 في ال terrain بوك القمه وغنضربها بحال هكا، نقدر نفرها ونطيح. كاين بزاف د اللعيبات كانوا يقدروا يوقعوا في هذيك اللقطه، باش خدا قرار زعما. انا غنجاوب على وحده بعدا ونكملوا سي كريم. شوف، الحويجات اللي كانوا واصلين لهم فريق الوداد كانت دار قل من هذيك اللقطة يتمارك عليهم اي هدف. ما فهمتكش. ما فهمتينيش. ما فهمتكش. لان ملي تكلمنا حنا على الوداد وتكلمنا، ماشي وقت الهضرة هذا. باقي عندك match décisif. وباقي انت الاول. مني كتدخل في حويجات ديال العائلة ديالك وديال الدار، انت جاي اي كره غادي تدخل عليك. وتكلمنا قبل على من حسن الحظ ديال الحارس بن عبيد ان الكره déviات. تخيل معايا خويا كريم، ديك الكره كنت ماركات مباشره. كنت ماركات direct. يلا تكلمنا نهار الجمعه، يلا نهار الجمعة قلت لك ماشي وقت الهضره، ما نجاوب حتى شي واحد، ما هضر مع حتى شي واحد. سدوا عليكم بابكم وناقشوا بيناتكم، تخرجوا حويجات، لان الوداد بان على ان الوداد كاينه فيها شي حاجه. لا مستوى حتى tir cadré في المباراة كامله. قلبوا كاع les statistiques، كلشي، ما كايناش تيره وحده cadrée. كاينه. الوداد؟ الوداد. زعما. كاينه وحده وكانت فيها شي hors-jeu ال cadrée اللي مشات عند ال gardien. première mi-temps كاملة داروا فرصة واحدة ديال ال corner ديال باكاسو. باكاسو، كره واحده. اما بلا ما ندوي على المستوى الكروي. ولكن كانوا قريب ما كنت تعادل ب le tir اللي كان ديال مفيد. شوف هذاك. عرفتي فين ضربات هذيك معلم؟ ردة فعل، شوف ردة فعل كتكون عاليه. ولكن فين ضربات؟ متفق معك، ولكن راه الاداء المغرب الفاسي يعني دار الطريقة اللي بغاو في كرويا. وتحية للاعب هرماش بعدا، لاعب اللي غادي في واحد المستوى كبير، يعني milieu milieu terrain بجوج، مهرماش ونور الدين. هرماش ونور الدين. هرماش ونور الدين الديو. يعني كانوا كيفكروني، ما بغيت نقارن واحد المستوى سميتو بالدور اللي كان كيدير لا جحوح ولا الميموني، تحية لهم. يعني واحد، كل واحد فين كيخدم، واحد كيخدم. زعما وصلوا ال niveau ديال، زعما ب le niveau اللي كاين دابا. يقدروا يوصلوا. لا، زعما le niveau اللي كاين دابا ديال هرماش ونور الدين، باقي نصير وجحوح فايتينو. شوف، باقيين فايتينو، ما نقول لك تحية، عطيتهم واحد le modèle يقدروا يمشيو به، غتكون المغرب منتخب. لان هما الحويجات علاش اللي عندهم l'attaquant اللي كيدير le rôle اللي كنا كنديروا حنا، يعني تيخرج تي appuyer على الفرقه، كيقاد عندهم les ailes اللي الحمد لله في مستوى كاملين، ولكن هما كيقادوا المنظومه. حيت كنشوف ملي كتكون الكره عند المغرب فاسي كيبان لك الدور ديال هرماش انه هو اللي كيبني، هو اللي كياخذ la décision ديالو، هو اللي ملي كتكون الفريق على الفريق الاخر تيبان لك الدور ديال ال milieu الاخر، الاسم ديالو نور الدين. نور الدين. يعني اسامة نور الدين. كيبان لك داكشي متناسق. المهم عز الدين. oui. مستوى كروي جميل جدا وصل لفريق المغرب الفاسي، نحييو زعما صراحة الماس على الكره اللي قدموا واللي كيقدموا هذا الموسم هذا. كيفاش كيخرجوها صاحبي avec le pressing، راه ما يمكنش. كريم. تريون كيخرجوا بها. oui كريم، ملي تولي la star هي الفرقة وماشي هما les joueurs، parce que les joueurs كلهم تقريبا زعما عندهم سمعه متقاربة كلهم، غير peut-être حارس المرمى شهاب اللي من جديدة مازال صغير عاد بدا، والاغلبيه ديال les joueurs كلهم زعما معروفين شويه، ماشي بزاف. و surtout اللي عجبني مزيان، هذا المدرب هذا جا ودخلهم في عقلهم بالله باش يبقاو ماشيين مزيان وباش يلعبوا واحد الكره اللي زوينه، هما خصهم يبقاو لاعبين collectif بيناتهم. انا شفتهم البارح في ال terrain، parce que ملي تتفرج في ال terrain تشوف حوايج اخرين. شفت des combinaisons تيحاولوا يديروا شي حوايج اللي باينة تيخدموها، ما نجحتهمش واحد deux trois fois. خاص بن جديه يخرج يقلب على الكره. بن جديده. بن جديدة راه درب. راه هو هنايا ياك ماشي في تيدير واحد l'appel. باراشيت الزيتون. واحد. نعم. بن جديدة درب. بن جديده، بن جديده. بن جديده. المهم بن جديدة تيدير واحد l'appel. تيخرج من ال défenseur نتاعو، تيدير واحد l'appel وتيعطيوه une passe de 20 متر اما شي حاجه، باش تيدير ديك l'aller-retour sur 2 3 متر وتيعاود يعطيوها لهم profondeur deux trois fois. ماشي هو اللي وصل الاول، le défenseur تيقطعها له قبل ما ياخذها هو. Donc ça se voit que c'est de la répétition، ça se voit بلي راهم تيجربوا ديك الشيء وتيحاولوا يديروا ديك الشيء باش هذاك بن جديده تيخرج من عند ال défenseur باش يقيسها، ويلا قاسها وعطاها لهذاك اللي عطاها له. C'est des passes de 15 متر، 20 متر، الا لاحظتوا عاودتوا شفتوا، parce que هذاك اللي تتولي له الكره اللي عطاها في الاول، soit تعطيها لهم profondeur، soit تعطيها sur le côté droit. حاجة واحدة اخرى، c'est que المغرب الفاسي دايرة الطوبيس، وين دايرة الطوبيس électrique، ما دايرهش الطوبيس ديال المازوت، فهمتيني؟ طوبيس électrique، ça veut dire ما تيوقفش. طوبيس المازوت تيوقف، ملي تكون داير الطوبيس سميتو تبقى غير تتمشى. وما دايرين واحد الطوبيس اللي مزيان défensivement وما تيخليوش les espaces بزاف بيناتهم، contrairement للوداد البارح اللي شفت واحد الفرقة انا مقسومة على جوج، امرابط وصحابو اللي الفوق بوحدهم والاخرين بوحدهم اللي اللور. واحد السؤال الدراري. نعم. واحد السؤال، دابا ملي كندوي على الماس وفين وصلت الماس وكوريا كتقدم الماس، ضروري ضروري كنجبدوا بدر قادوري. Oui. علاش ما نجبدوش هرماش في le cas ديال الوداد؟ كيفاش ما نجبدوش؟ ما فهمتش. هرماش. زعما كمدير الرياضي ديال الوداد. ولكن كتشوف كريم، الوداد كاين شي منظومة باش كيلعبوا؟ لا، ولكن ندوي على اللعابه اللي جاوا الوداد، لا. اللعابه اللي، واش كنقول لك، واش كاينه شي منظومه؟ شنو اللعابه اللي جاوا الوداد؟ راه قلت كلمة بغيت نناقش ديك النهار، مني كتخرج كتهضر على حويجات سميتو، قلت لك دوي لي انا في حوايج كرويا، وريني شنو اللعابه اللي جبتي، شنو le style اللي كنتي باغي تلعب، اش كنتي باغي في الوداد. الوداد بين le style ديالها، كلشي كيعرفوا ان الفرقة اللي تيكون عندها les ailes مزيانين، كيمشيو l'attaquant اللي حطيتي كيف قلنا غيماركا. كريم، هذاك هو الشيء اللي كنا بغيتك تهضر معنا فيه. حنا ما عمرنا سمعنا شي سي كريم، حنا اللي كنسمعوا هذا كذا، هذا الحوايج، هذا الفلوس، ما سمعناش على الوداد شنو باغا دير. بات لك شي منظومة انت في الوداد؟ الوداد انا قلت لك صراحه. كريم، نهار جيت عندك انا تنقول لك الوداد مخيب للامانه. كتلعب بسته لعابه، هذوك ربعه ديال les attaquants اللي كاينين كاملين بربعه، لا le 10 لا l'attaquant لا l'ailier، ملي كتضيع شكون؟ فاكا، امرابط، بانياغوا. اه، ملي كتضيع الكره اش كديروا الوداد؟ حنا اش قلنا؟ راه كاين واحد المنظومه، راه ملي كتضيع الكره ولا ملي كتكون عندك الكره راه كاين rôle وكاين واحد الدور اخر عاوتاني. وملي كتضيع الكره صافي، هذوك الستة غيخدموا غيجيبوها لينا، وملي كتشدوا انتم شنو كديروا لنا بها؟ ما كاين حتى شي منظومة في الوداد. هذا انا كندوي تقنيا اخويا كريم، ما كاينش. ما قنعونيش ملي كانوا كيربحوا. راه قلت لك المباراه اللي كانت piège الوداد راه هي المباراة ديال التواركه. فاش رجعوا. فاش رجعتي في ذاك الماتش وربحتي، كان تما خصك تغير، كان خصك دير حويجات. مني هذاك الرباح، كيف نقول لك، يعني غير حصلك هذاك الربح، ربحت ب 10 وهذا لا، ولكن ماشي الاخطاء اللي كانت كتربحك تواركه ب7 في ذاك الماتش اللي عاوتاني المقابلة وكانوا شوية ذكي. C'est vrai. عز الدين. كريم، شنو انا هضرنا دابا على المغرب الفاسي. هذا المدرب تا هما اللي جابوه انا ما كنتش نعرفه، ولكن باين واحد المدرب اللي باغي يبني وتيبنيو. ملي تكون الفرقة tranquille والناس اللي خدامين وكل شيء كاين باش تخدم وسميتو، يمكن لك غير تنجح، كي تنجح بالزربه، ما تنجح بشوية بشوية وعندك الوقت والناس ما مزروبينش. ما ملي تنشوف دابا نكون نمشيو للوداد، انا قلت لكم بالله المدرب ما صالح لهمش، انا نقولها لكم، parce que هذا ما تيبنيش. الوداد جات في واحد الظرفية اللي خصها تبنى كرويا. الفرقة خصها تبنى كرويا، فهمتيني؟ خصك دير السيمه بين هذا وهذا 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 باش تطلع فرقه. فرقه تغيرات ثلاثة خطرات في عام ونص، ما يمكنش. هذا السيد هذا اللي جا، ما هو كان قلت لكم arrière droit راه ما يديرش، راه ما عندوش les capacités. انا بالنسبة لي ما عندوش les capacités باش يرد فرقه مجهده. خاص واحد اللي يعرف كيفاش يبني هذه الفرقة هذه ويكون صارم، يكون صارم مع هذه الفرقة هذه. البارح عاوتاني faut زعما l'entraîneur ولا ما خصو يكون، فهمتيني؟ احس ما يمكنش وغير منطقي انه زعما avec tout mes respects sa carrière وشنو عطاه، ولكن ما يمكنش امرابط يلعب 90 minutes. لا ما فهمتيني، دابا هادشي اللي بغيت تقول لي. اسمح لي يا صاحبي، امرابط دابا كيخلي كره وكيمشي le duel مع l'homme صاحبي. الكره راه الكرة راه هي حداه. الكره غيدير conduite، غيوصل. لا، خصو يمشي لل duel مع l'homme. كيتسنى على من غيتكا. باش يكوفري. واش ما كيقدرش يضرب la balle، يتكا على شي حاجه؟ ما فهمتش اصاحبي. السي عز الدين، و 90 minutes غير واحد القضية اللي بغيت نوضح، انا قلتي كيفاش أنا بغيت تبني. نقول لكم بغيت علاش. تبني، غنخليك تكمل السي عز الدين، غير واحد كتقول بغيتي تبني. يلا سير سير. كيفاش السي عز الدين بغيتي تبني وانت جبتي لعابه les fins de carrière؟ كيفاش غتبني؟ راه ما كايناش، راه impossible. غتجيب واحد مثلا ولا جوج باش زعما يكون لك في ال groupe يقاد. انا ربما كان كيبان لي الوداد دارت واحد الغلط، جابت لعابه اللي fin de carrière، ربما كانت تستافد منهم في حويجات اخرين، كانت تدخل منهم مدخول اخر للوداد، واش تستغل الصورة ديالهم، تستغل شي حويجات، كتكون ذكا من هادشي. اما باش تبني دابا اخويا عز الدين، فين؟ صعيب صعيب. فين هو؟ راه جبتي اللعابه اللي كاينين دابا ما كاينش. كان خصك يكون عندك جوج فرقات، فرقه صغيرة وفرقه كبيره. ولكن دابا أنا السؤال. جاوب. نعم، تفضل ازدي، تفضل. انا نجاوبكم على امرابط. تتقولوا امرابط تيمشي يقلب ال duel. bien sûr. لا، متفق معك، واني خصنا نقولوا علاش يمشي يقلب على ال duel؟ قناة علاش؟ منتخب parce que n'a pas le jeu باش يمشي في les sprints. لا لا لا. لا. تمشي يقلب على ال duel، خلي غير نكمل لك، بحيث الا عاود شتي les phases de jeu اللي تيمشي يقلب عليهم في ال duel، mais تيكون هو عنده la balle au pied وتيمشي تيجري بها وتيبقى يضرب بالكتف نتاعو، il n'a pas de soutien، zéro soutien. ما كاين حتى شي واحد قدامه، ما كاين حتى شي واحد قدامه 10 متر من صحابو باش يعطي الكره ويلعب une-deux. ماشي حاجه. هو ملي تشوفو مشى للسوتيان، مشى للمدابزه بالكتف، صافي تيبقى حاصل بوحدو، ما تيجي حتى شي واحد. راه هو. انا تيجي بالله، الناس تيتهربوا من الكره. ولكن الناس تيتهربوا من الكره. عز دابا غير شوف اللقطات تاعو، انا البحث نتفرج فيه، مشى شي deux fois هو تيدابز، وحده راه بقات داخل بها حتى ل 18 متر باش ضربها خرجت على برا. علاش؟ حيت ما معاه حتى شي واحد، zéro joueur en soutien معاه، واللي اللي تيكون تيجري معاه تيكون في la surface de réparation باش هو يسونطري يعطيها له. هو شوف، عارف عندك واحد السيد كبير، انت بحال اللي قلت انت كريم، كبير في l'âge وديك الشيء، واني ça reste quelqu'un باش تزولها له من رجلو راه صعيبة شي شويه، واني اجي عاونو يعاون. البارح انا شفت الوداد مقسومة على جوج، مقسومة على جوج، défense بوحدها و l'attaque بوحدها. زوير. عز الدين، انا ما بغيتش، شوف، انا ما بغيتش نعيب اسمي، باش غتقول زعما باش غيدرقها، كان عنده l'espace اخويا عز الدين، من تما غادي la conduite، واحسن حاجة عند اللاعب surtout l'ailier، لا عندك la conduite مزيانه، خصك تقصد ت provoquer la faute. علاش ما كانش غيدخل ديك الكره بال carré وغادي يقصد؟ يعني ما عندوش le dribble، ما عندوش ديك fixation اخويا عز الدين، كونوا واضحين. وراه مشى بها. حيت ولكن لا، مشى بها من يوصل، واخا تابعين، من يوصل ال carré يبان لي واحد اللي جاي en face معاه ويعطي ظهره. علاش ما يمشيش provoquer؟ عندك اللاعب يمشي fixer يحيدو. كريم اخويا عز الدين، علاش ما يمشيش يحيدو، يجيب اما بينالتي ولا غيحيدو غيدير له tir ديالو؟ هو دار عطى ظهره، عطى وجهه لل corner، من يوصل ال carré دار ظهره ودور ال corner. على راسه. الشبكة ما بانش لها اخويا عز الدين. كون كان يعني لعاب اللي كنقولوا خبره، كان غير une fois غيزيد اما غي fixer، من تما يقدر كاع يبلاصي الكره للجهة الاخرى، ال deuxième poteau، ولكن هو كيفكر غير يحافظ عليها. ياك هو الكبير، هو اللي شارف، هو اللي ثقيل، هو اللي هذا، هو اللي تيدابز، هو اللي قول لي شكون اللي لعب خير منه البارح، يلا. شكون؟ الوداد البارح الاميرات كان مزيان، كان ما بيهش الاميرات البارح. شكون هو؟ الاميرات كان ما بيهش. لا non، ما باليش، لا لا. الاميرات كان ما بيهش. كاين الكره اللي دار ذاك. n'oublions pas très très n'oublions pas بانه كاين بزاف ديال الغيابات في الوداد، كاين بزاف ديال الغيابات في الوداد. متفق. زياش، بوشتا، ال gardien de but، السبار، هنوري تا هو، شكون عاوتاني؟ صافي، هادشي كاين خمسه، وقيلا خمسة الغيابات اللي كاينين، وغيابات من كدو زياش وهنوري. الوداد ما كانش فيها 30 لاعب بحال اخويا كريم. ورا البارح هذا راه changement. اسمح لي اخويا كريم. هو حرام القميص يدخل. تقول لي الوداد اللي مديها 20 لقب ومديها Champions League، بدا تقول لي انا غياب، راه خاصها تغيب فرقه وتكون فرقه، تقدر واحد الوقت تبغي تدور ال groupe. الوداد ما كانش عندك 30 لاعب بحال اخويا كريم، واسمح لي. c'est vrai. اسمح لي ما نناقش معك كاع انا شي موضوع في هذا لان واخا، اسمح لي ناقشت معاك، اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي ما ناقش معاك. نعم السي عز الدين، ما بقاش باغي يناقش معايا. تقول لي ما عنده بيار، عنده بن يدر، الوافي، الخالي، سميتو الرياحي، عنده بوشواري، وعنده مترجي، كيفاش ما عندوش؟ هادو عاد تبارك الله، هادو ما عندوش. اسمع لي اخويا كريم، حيت فرقه. الله يهديكم هاد الدراري، والله يهديكم هاد الدراري، واش je suis désolé. راه فرقه عندها 30 لاعب في la liste. je sais، je sais. انا السؤال اللي عندي هو مثلا واش الفرقة ديال النصير، واش ما كاينش des joueurs اللي يقدروا يلعبوا؟ دابا هنا نعاود واش باتريس كارتيرون كيتفرج في الفرقة ديال النصير؟ فهمتيني؟ هذا السؤال عاوتاني. وانا ما نكذبش، تكون عندي حوايج سميتو ان نصير غادي بواحد العمل كبير وخدام وفي صمت وغادي مزيان. غنختموا على واحد النويطه صيفط لي هشام بوشعيب زوينه. الدراري، غيابات المؤثرة في الوداد: جبران عطية الله داري. السلام عليكم، تحية لك. تحية لك هشام، والله هادو هما الغيابات المؤثرة صراحه. merci beaucoup.